السلام عليكم. طيب احنا جينا هنا البداية احنا محتاجين نعرف ايه الادت او الاي دي اي تي، نفهم ايه المحتوى العلمي اللي احنا عايزين نخش عليه، كمان نحضر نفسنا كده لأهم حاجة، وان احنا نفهم الامتحان اللي احنا عايزين نخشه، او لو مش عايزين نخش الامتحان ده مش مهم. هنبتدي نفهم ايه الضرائب الدولية وايه السعر المحايد في التفاصيل مختلفة، ولكن احنا هنا بنعمل كورس البداية او سلسلة البداية، هي عبارة عن سلسلة مكثفة سريعة علشان تقدر تلم لينا مدخل البداية، ثم نبتدي نتفرع للضرائب الدولية او للسعر المحايد. اهم حاجة محتاجين نبقى عارفينها دايما واحنا شغالين، ان احنا هل اللغة الانجليزية مهمة؟ هل المفروض اتكلم باكسنت معينة؟ لا، مش محتاج منك اكسنت خالص، محتاجك تبقى ملم باللغة الإنجليزية، لأن الامتحان باللغة الإنجليزية ده لو أنت عايز تخش الامتحان. مش عايز تخش الامتحان، معظم الماتيريالز أو المواد العلمية اللي هنشتغل عليها باللغة الإنجليزية، لذلك محتاج تشتغل عليها بصفة أقوى شوية لو هي بالنسبة لك مش قوية. بعض المصطلحات هتبقى بالانجليزي وهتعذروني لان ممكن ما اقدرش اعرف اترجمها، ولكن خلينا دايما نركز ان الاهم هو المادة العلمية وفهم الافكار وفهم طريقة التفكير والمواضيع نفسها والقراية. طيب، اهم حاجة محتاجين نفكر فيها ونأكد عليها تاني، انت محتاج دايما تكون مركز في السيشن، تسمع السيشنز كويس ونقدر نفهم. اول حاجة احنا محتاجين نفكر فيها هو ايه الإيديت، وكمان نفهم ايه الضرائب الدولية. طيب، الاديت هي عبارة عن شهادة دولية معترف بيها دوليا، هي اصلا اللي بيقدمها هو مركز السي اي او تي او ال Chartered Institution of Taxation في المملكة المتحدة. دي من اكبر الشهادات المهنية في مجال الضرائب الدولية والسعر المحايد، وكمان بيبقى في مادة تالتة. الشهادة دي بتبقى عبارة عن شهادة ليها 3 ورق عمل، لازم تنجح في كل امتحان، كل امتحان بيتم تسجيله على حدة. ولكن قبل ما نخش في التفصيل الكتير ده والتفاصيل دي، أهم سؤال محتاجين نسأله هو أنت ليه هتدرس المواد دي؟ وليه عايز بالذات تتخصص في المجال ده؟ أو هل هتساعدني أم لا؟ أول حاجة محتاج تبقى عارفها عشان تتأكد إن أنت هتبقى مكانك هنا، أنت محتاج فعلا تدرس الضرائب الدولية والسعر المحايد وورقة عمل تالتة لأي سبب، هل لأسباب الامتحان أم لأسباب شخصية مهنية للتطوير. حدد هدفك من الأول علشان تقدر تبقى عارف احنا شغالين مع بعض في ورشة العمل، تقدر تبقى عارف ايه وجهة النظر وليه هنعمل كده، وهنبتدي نبص نفكر بطريقة معينة في طريقة حل معينة. لازم تبقى عارف انت ايه سببك هنا، وهل ده مكان تواجدك الصح ولا لا. تاني حاجة محتاج تبقى عارفها هتساعدني ازاي. طيب، خلينا نتفق على ان الادت او الشهادة المهنية اللي هي اسمها ال ADIT او دبلومة الضرائب الدولية المتقدمة، هي اولا اهم عنصر فيها هو توسيع القاعدة العلمية للطالب او المتدرب او حتى البروفيشنال المستمع. طيب، المستمع او المتدرب بيبتدي ان هو يفهم اكتر عن طرق واساليب ومواضيع علميه حديثه بتحصل النهارده في السوق وبتحدث في سوق العمل النهارده، وهتساعدك في سوق العمل جدا جدا النهارده في معظم الشغل اللي بيتطلب معرفه بالقوانين الدوليه والضرائب الدوليه والسعر المحايد، بيطلب منك شهاده الادت. طيب، مش بس كده، انت كمان محتاج تطور من ذاتك وتطور من ثقتك في نفسك. لو انت بتشتغل في شركة او بتشتغل في مكتب او لسه في بداياتك او حتى ما زلت عايز تطور من مهاراتك العلمية، لان الشهادة او المواد العلمية اللي احنا هندرسها مع بعض هي قوية جدا، تتكلم عن آخر أساليب علمية وصلنا إليها، آخر تحديثات حصلت سواء على المستوى المهني من الحكومات أو من المنظمات اللي احنا هنتكلم عنها أو من المؤتمرات وما خلافه. أكبر حاجة كمان محتاجين نعرفها هي هتضيف لك في اللغة الإنجليزية اللي احنا اتكلمنا عنها، إن هي هتديك ثقل كبير في اللغة الإنجليزية، هتقوي من مهاراتك وهتبتدي تعزز عليك الثقة
لانك مش محتاج في اللغه انك انت تكون متقدم بدرجه كبيره، ولكن على الاقل تبقى جيد في الكتابه وجيد في التحدث. فلذلك هتبقى دليل قوي على انك بتقدر تكتب وتفهم كويس جدا باللغه الانجليزيه. فدي أول سؤال إحنا لازم نفهمه. الشهادة دي هو المعتمد إليها هو ال UK Institution، هو معهد بريطاني، أو خلينا نقول عليه ال CIOT، هو ال Chartered Institution of Taxation. ده من أكثر الأماكن المرموقة والأعرق في تدريب وتخريج محترفين وخبراء ضرائب، خلينا نقول في أوروبا، وطبعا حول العالم. عندهم من الشهادات كتير جدا، ولكن احنا هنركز بالتحديد على شهادة الأدت، ورقة عمل الضرائب الدولية وورقة عمل السعر المحايد فقط حتى الآن. كل واحدة من دول هيبقى ليها تراك مخصص، هنعمل لها بلاي ليست هينزل. البلاي ليست بتاعها هيبقى عبارة عن حلقات، هنحاول إن احنا ما نستفدش في الورق العمل كثير جدا، ولكن هنتعمق بضرورة قصوى، وهنبتدي نقول مين اللي محتاج التعمق ده ومين مش محتاج. يعني على سبيل المثال، لو انت بتدوري على معلومات فقط، فهتحتاج انك تقلل التعمق في بعض الاوقات لاغراض الامتحان. اما لو كنت انت او انت بتدوري على الامتحان او بتدور على الامتحان، فهتكمل معانا للاخر وهتطول نفسك للاخر، علشان هو ده اللي احنا محتاجين نوصله. اشوفكم في الحلقة الجاية.